أولًا نعتذر لكم عن التأخير الغير إرادي الذي حصل بسبب الترجمة. ونشكر حضوركم الكريم. نتحدث اليوم عن واحدة من أهم الندوات التي تناقش أوضاع المرأة اليمنية في ظل سيطرة ميليشيا الحوثيين. في الحقيقة ما فعله الحوثيين سابقة خطيرة وعار، حيث لم يسبق في تاريخ اليمن أن حدثت انتهاكات خطيرة وتعذيب واغتصاب بحق المرأة اليمنية. المتحدثة الأولى ستكون الدكتورة أروى الخطابي، أكاديمية وناشطة حقوقية ونائب رئيس المركز الألماني اليمني للسلام والتنمية، عضو المنظمات الأوروبية المتحالفة لأجل السلام في اليمن. تحدثنا عن الأوضاع الاقتصادية والاجتماعية للمرأة اليمنية في ظل الانقلاب الحوثي. معنا أيضا عبر الزوم الأستاذة نورة القروي، رئيسة تحالف نساء من أجل السلام في اليمن، تحدثنا عن اعتقالات النساء والتعذيب. وعبر الزوم أونلاين معنا الشاعرة برديس الصياغي، وهي شاعرة يمنية بارزة، تروي لنا شهادتها في سجون ومعتقلات ميليشيات الحوثيين. فلتتفضل الدكتورة أروى. أولا مرحبا بكم جميعا بحضور هذه الندوة، وقد تشرفت بكم وبعضكم اليوم جديد يوم أمس، وتكلمنا عن الطفولة وكان موضوع مهم. واليوم سنتكلم عن جانب آخر وهو المرأة ووضع أوضاع النساء في اليمن تحت سيطرة في المناطق التي يسيطر عليها الحوثي. الندوة ستكون العنف والتمييز ضد المرأة اليمنية والأوضاع الاقتصادية والاجتماعية المترتبة على سيطرة الحوثي لليمن وما نجم عنها من ظروف صعبة تسببت للكثير من النساء بمشاكل كثيرة سنستعرضها اليوم. أنا قررت اليوم أن أعطيكم نبذة مختصرة عن اليمن. لا أعتقد أن أنتم قد شاهدتوا خريطة، ولكن هنا سأعرض عليكم خريطة بسيطة للقوى الموجودة على الأرض وأين تتركز كل سلطة. ستجدوا المنطقة الأكبر والتي هي باللون الأصفر هي المناطق التي يسيطر عليها الحوثي، وهنا يتركز السكان أو عدد السكان الأكبر في هذه المنطقة. المنطقة الخضراء هي منطقة التي تحت حكم الشرعية وبعض الموالين لها. أنا سأتحدث فقط الآن عن أوضاع النساء في المنطقة الصفراء التي يسيطر عليها الحوثي لكي تعرفوا درجة الكوارث التي تعيشها النساء هناك. أولا سنتحدث عن أهم أنواع المخاطر والمشاكل التي تعانيها النساء بسبب الحوثي، فقد تعرضت الكثير منهن للقتل، قتل مباشر وقتل غير مباشر والجرح. كثير منهن تعرضن للاعتقال والإخفاء القسري والاعتداءات الجنسية والاغتصاب والحرمان من العائل كالزوج أو الابن وما إلى ذلك. أيضا كثير من النساء وخاصة الفتيات الصغيرات حرمن تماما في كثير من المناطق من التعليم، وهنا كارثة كبيرة ستحل باليمن في المستقبل. أولا القتل. تعرضت كثير من النساء للقتل المباشر عن طريق سواء عن طريق القناصة الحوثيين أو عن طريق الميليشيا التي وصلت إلى البيوت. هناك ميليشيا حوثية كانت تصل إلى القرى أو بعض المناطق التي تسيطر عليها وتعتدي على البيوت، فتقاوم بعض النساء هذه الاعتداءات الميليشياوية، فتقوم القوات الحوثية بقتل هؤلاء النساء. وكانت آخر قضية هي قضية سيدة من البيضاء اسمها جهاد. جاء الحوثي يريد اعتقال أحد أسرتها، وخرجت لكي تبحث لتعرف ما هي القضية، فقامت الميليشيا بقتلها.
وهناك عدد كبير من النساء للأسف الشديد يعني تعرضن للقتل المباشر بإطلاق الرأس عليهن، بإطلاق النار عليهن في الرأس أو في الصدر فيموتن بسرعة. هناك نساء قتلن عن طريق القناصين. تكون السيدة في البيت تغسل الملابس أو تنشر الملابس لتعرضها للشمس، ثم يأتي القناص من الجبل أو من المعسكر فيطلق الرصاص عليها فيرديها قتيلة. وحدثت عدة حالات خاصة في مدينة تعز. هناك قتل بالألغام، عدد كبير من النساء قتلن بالألغام التي نشرها الحوثي في كل مكان، خاصة في مدينتي تعز والحديدة. وللأسف الشديد ما يزال موضوع الألغام يعني كبير ويحتاج إلى الكثير من الندوات، يحتاج ندوات لوحدها، ولكن هذا نبذة مختصرة. أيضا يوجد اعتداء بالاغتصاب. حدث أن بعض رجالات الحوثي وميليشياه اعتدت على النساء بالاغتصاب، وأحيانا بالاغتصاب والقتل. هذا نوع من أنواع الاعتداءات. الاعتداء آخر هو بالاعتقال والتعذيب في سجون الحوثي. وسيكون لدينا صديقة هي التي ستعرض عليكم تجربتها، كانت من ضمن المعتقلين الذين تعرضوا لتجربة قاسية جدا، وسأترك الحديث لها عن الاعتقالات في سجون الحوثي. طبعا هناك أرقام مهولة حول النساء اللاتي أصبن أو اللاتي جرحن بسبب الحوثي في المعارك التي تسبب فيها الحوثي. ففي تعز، وهي واحدة من أكبر المحافظات في الجمهورية، أكثر من 31% من النساء اللاتي كن في مناطق الحوثي تعرضن لإصابات مختلفة. أيضا في عدن أكثر من 21% من النساء تعرضن لإصابات مختلفة. أنا سأعرض عليكم فقط بسرعة لأنه ليس لدينا وقت لأننا تأخرنا. هنا ستلاحظوا معي في هذا الرسم التوضيحي نسب النساء الجريحات، وستلاحظوا أن تعز كان فيها أكبر قدر، وهي باللون الأزرق. باللون الأزرق هي النساء اللاتي أصبن بالجراح بسبب الحوثي في تعز، وباللون البرتقالي في عدن، وستلاحظوا أكثر من 21%. وهنا بعض النساء اللائي تعرضن للإصابات خطيرة جدا بالألغام. ستلاحظوا معي هنا في الصورة هاتين ابنتي عم في نفس البيت، ذهبن لجلب الماء من الخزان خارج البيت، سقطت إحداهن بسبب الألغام وقطعت رجليها وصرخت، وجاءت صديق بنت عمها لكي تحاول إنقاذها، فانفجر اللغم الثاني في بنت العم، وأصبح لدينا فتاتين فقدتا 4 أقدام. ومن يرى يعني مصيبة كبيرة جدا، وكما تلاحظوا الصور أمامكم. الحوثي لكي يحكم سيطرته على اليمن على النساء والرجال على السواء، استحدث شرطة نسائية. وهذا ما تكلمنا عنه أمس. تكلمنا أمس عن الأطفال وعن تجنيد الطفولة، وكان هناك سؤال: هل هناك تجنيد للبنات؟ واليوم سأجيبكم نعم، الحوثي يجند النساء أيضا، واستحدث شرطة نسائية تسمى الزينبيات نسبة إلى زينب، وهي من ضمن العائلة الهاشمية التي ينتسب لها الحوثي. وستلاحظوا معي هذه الزينبيات كما في الصورة، نساء شرسات مسلحات يتم تدريبهن على استخدام السلاح، ويستخدمن في الهجوم على البيوت واعتقال النساء ونهب البيوت التي تعترض على الحوثي أو التي لا توافق أن تبقى تحت سيطرة الحوثي. طبعا الاعتداءات
قد تطال النساء في كل مكان، قد تطالهن في الشوارع كما يحصل في كثير من المدن اليمنية، وتطالهن في الجامعات. وستلاحظوا هنا هذه يعني سيدتين طالبتين من طالبات جامعة صنعاء كن في مظاهرة من أجل المطالبة بالخبز فقط، ليس أي شيء آخر. الحوثي قطع مرتبات الناس وجوع الناس، وجامعة صنعاء قررت بعض الفتيات الخروج للمطالبة بالخبز، فما كان إلا أن قوات الحوثي ومن ضمنها الزينبيات أي مجندات الحوثي من الفتيات قمنا بالاعتداء عليهن واعتقالهن وضربهن كما تلاحظوا في الصورة. هناك شيء آخر هو الاغتصاب. الاغتصاب واحد من أخطر الحوادث الذي تتعرض له النساء في اليمن، وخاصة النساء اللاتي يعتقلهن الحوثي أو يتعرضن للاعتقال بشكل أو بآخر أو للإخفاء القسري. هناك كمان سيدات تم إخفاءهن قسريا، قد يشاركن في بعض المظاهرات، قد أحيانا يكتبن شيئا في وسائل التواصل الاجتماعي، قد يتحدثن في الجلسات الخاصة. أحيانا يوجد جلسات خاصة للنساء وتأتي الزينبيات وكأنهن جزء من الموجودات، جزء من الحاضرات، ثم تفاجأ السيدة في الليل أو في الصباح اليوم التالي من يدق الباب بقوة ويقتحم البيت ثم يختطف المرأة، والتهمة أنها تكلمت بكلمة ما على أو عن الحوثي، وتصبح المرأة وعائلتها في مرمى الاعتقال الحوثي. ثم إذا اعتقلت تبدأ هنا مصيبة أخرى، فلا أحد يستطيع أحيانا أن يعرف مكان اعتقالها، ولا يستطيع أحيانا أحد أن يخرجها. خلاص، أنا لا أريد أن أطيل، ولكن سأعرض قليلا من الأوضاع الاقتصادية. بعد سقوط الدولة واختفاء المرتبات عانت كثير من اليمنيات من أوضاع اقتصادية سيئة جدا. عفوا، فانعدام الغاز، انعدام الماء، انعدام الكهرباء جعل النساء اليمنيات يعيشن في دوامة. وستلاحظوا هنا هذه النساء تعيش يعني حياتها أصبحت طوابير للبحث عن الغاز للطبخ. كانوا زمان الطبخ غاز الطبخ متوفر، ولكن بعد أن سيطر الحوثي على الدولة استغل المواد الغاز وغيرها لنفسه، وبالتالي أصبح المجتمع يدور حول البحث عن غاز الطبخ والماء. كما ستلاحظوا هنا طابور من النساء يحمل يعني الأوعية للبحث عن الماء. وزاد من تعقيد المسائل أن كثير من الأسر لا تجد الماء عدة أيام، وهذا يؤثر كثيرا على الصحة العامة، وهو ما يعني في فترة من الفترات جاء مرض الكوليرا، أصيب اليمنيون بمرض الكوليرا لانعدام ماء نظيف للشرب بسبب طبعا اعتداءات الحوثي. ستلاحظوا تعرضت الكثير من النساء لمجاعة خطيرة، وستلاحظوا معي هذه السيدات وخاصة في مناطق تهامة آلاف النساء سقطن جوعا وفقرا وأصبن بالكوليرا، ودون دون أن يوجد أحد يمنع الحوثي من احتجاز المرتبات أو من التلاعب بالأسعار. ستلاحظوا أيضا أن كثير من النساء تعرضن للأمراض المختلفة، خاصة الأمراض النسائية وأثناء الولادة. كثير من النساء متن أثناء الولادة لعدم وجود بترول يستطيع ولي الأمر أن ينقل زوجته أو أخته إلى المستشفى أثناء الولادة. وكثير من النساء قتلن قتلا بهذه الطريقة، لأن لا تستطيع فتموت في الطريق، خاصة أرض اليمن بلاد جبلية. أيضا من ضمن ما حصل في اليمن بسبب الحوثي العنف المنزلي ضد الفتيات، وهذه واحدة من أخطر ما حصل في اليمن بسبب الأوضاع الاقتصادية، انعدام المرتبات، انتشار الجوع،
الحروب في كل مكان. أصبح الناس في داخل الأسر مضغوطين نفسيا، وأيضا بسبب عدم وجود أي وسائل للترفيه. أصبحت البنات أكثر عرضة للعنف، وحصل أنه خلال الفترة الماضية، وأنا عملت بحث عن هذا، أكثر من 50 بنت صغيرة تم قتلها إما عن طريق والدها. وكما سأريكم هنا هذه الصور. هذه الصغيرة اسمها مآب، قتلت عن طريق والدها، وهذه أصيلة قتلت عن طريق والدها بسبب العنف المنزلي. والعنف المنزلي وعدم وجود دولة تحاسب هؤلاء الناس. إسقاط الدولة كان إسقاط للقضاء، وإسقاط للمحاكم، وإسقاط للجهات القانونية التي يمكن محاسبة كل من يعتدي على الطفل. ولذلك لدينا عدد كبير من النساء ومن البنات الصغيرات التي قتل خلال الفترة من 2014 حتى 2020، وآخرها بنت قبل أسبوع، طفلة صغيرة قتلتها زوجة الأب، ولا يوجد محاكم ولا دولة ولا قانون يذهب الناس إليه يحتكموا. التوصيات، وهي من أهم ما يمكن أن نقال في هذا المقام. أولا، يجب الالتزام بكافة المعاهدات والوثائق الدولية التي تحرم استهداف المناطق المدنية والمناطق التي يحتمي فيها الأطفال والنساء، كما يعمل الحوثي الذي يقوم بضرب كل المناطق عشوائيا. اثنين، التوقف الفوري عن تدمير المؤسسات المدنية كالمدارس والمشافي والطرقات. هذه ملك للنساء والرجال، ولكن الفئة الأضعف في المجتمع هنا النساء، لأن الرجل ممكن يسافر إلى منطقة أخرى، لكن نحن في اليمن المرأة تمنع من السفر، وبالتالي إذا لم توجد مدرسة في المنطقة التي هي فيها حرمت من التعليم، إذا لم يوجد مستشفى في المنطقة التي فيها حرمت من العلاج. نحن نعيش مصيبة كبيرة. ثلاثة، يجب تقديم كل من اقترف جريمة بحق النساء إلى المحاكم، وهذا يعني لأننا لا يوجد محاكم، يجب توثيق هذه الجرائم حتى نستعيد الدولة، ولا تسقط الجرائم ضد النساء بالتقادم أبدا، تظل الجريمة جريمة. يجب إطلاق سراح كافة المعتقلات. عندنا عدد كبير من المعتقلات لم تكن موجودة هذه العادة، ولكن الآن أصبح لدينا سجون كثيرة فيها نساء يتعرضن للضرب والاغتصاب. لذلك نطالب بسرعة إخراج كافة النساء بدون شروط. أيضا يجب على المجتمع الدولي الضغط على الحوثي. الحوثي لن يتوقف عن الإجرام ضد اليمنيين وضد النساء وضد الأطفال، وبالتالي لا يجب السكوت عليه. يجب على المجتمع الدولي أن يضغط على الحوثي لإخراج النساء من السجون، لإعادة فتح المدارس للطالبات، لإعطاء الناس حقوقهم. شكرا كثيرا، وأعتذر للإطالة. شكرا للدكتورة أروى على هذا العرض المميز وعلى المعلومات القيمة التي قدمتها. سأحاول أن أستعرض بعض النقاط التي تطرقت لها الدكتورة أروى عن العنف والتمييز ضد المرأة اليمنية. تطرقت أيضا الدكتورة لأنواع المخاطر التي تعاني منها النساء في اليمن، واستعرضت رسم توضيحي عن نسب الإصابات للمرأة اليمنية التي تعتبر خطيرة وكبيرة جدا. حدثتنا أيضا عن فصيل عسكري يتبع ميليشيا الحوثيين وهو فصيل الزينبيات، وهذه جريمة بحق المجندات أنفسهن، وما يتلقاه هذا الفصيل من تدريب عسكري وطائفي يمارس انتهاكات بحق المرأة. حدثتنا أيضا عن ظاهرة جديدة ودخيلة على المجتمع اليمني. لم يحدث قط أن تعرضت النساء في اليمن لهذه الانتهاكات والجرائم الخطيرة مثل استخدام الجنس كسلاح. أيضا تطرقت إلى معاناة المرأة اليمنية بسبب انعدام الخدمات وما تعانيه بسبب الأمراض من الخدمات الصحية والخدمات الأساسية للحياة، مثل انعدام الغاز المنزلي وعدم توفر الغذاء اللازم. تطرقت الدكتورة أروى إلى العنف المنزلي واستعرضت بعض الحالات التي حدثت بسبب إسقاط ميليشيات الحوثيين للسلطة الشرعية في البلد، وطالبت الدكتورة بمحاكمة المسؤولين عن هذه الجرائم
وأيضا إطلاق سراح كافة المعتقلات. نشكر الدكتورة أروى على هذا العرض المميز الذي قدمته. ومعنا الآن الأستاذة نورة القروي، فلتتفضل. والجرائم بحق النساء في اليمن، إلى أن تلك الانتهاكات ارتفعت حدتها منذ ديسمبر 2017، خصوصا بعد خروج تظاهرات نسائية مناهضة لجماعة الحوثي ورافضة لممارساتهم وجرائمهم وما قاموا به في شهر ديسمبر 2017 من انتهاكات وتصفيات لقيادات حزبية وناشط الأحزاب السياسية. بدأت حملات الاعتقالات التي طالتها النساء في 6 ديسمبر 2017، حيث خرجت النساء بتظاهرات ومسيرات مناهضة لجماعة الحوثي. واجه الحوثيين تلك المسيرة بالطبع بوسائل قمع وترهيب بحق النساء، من الضرب للصعق الكهربائي، إلى أن وصل الوضع إلى اعتقال أكثر من 77 امرأة أغلبهن منتميات لحزب المؤتمر الشعبي العام. تدخلت يومها المفوضية السامية لحقوق الإنسان وساندت في إطلاق سراح نساء المعتقلات. لم يكتفي الحوثيين عند هذا الحد بعد إطلاق النساء، بل قاموا بحملة ملاحقات ومطاردات واسعة استهدفت ناشطات ومعلمات أيضا خرجنا للمطالبة بصرف مرتباتهم. مع ارتفاع حدة الغضب النسوي تجاه ميليشيا الحوثي بعد ديسمبر 2017، وعدم مقدرة الحوثيين على السيطرة على الغضب النسوي، انتهجت جماعة الحوثي سياسة وسلوك جديد في التعامل مع النساء، وهو إصدار الأحكام القضائية بحق المعارضات ضدهم. ففي 30 يناير 2018 أطلقت محاكم الحوثيين بصنعاء حكم بالإعدام شنقا على الناشطة أو المواطنة أسماء ماطر الحميسي بتهمة التخابر مع دول التحالف. طبعا حكم الإعدام على أسماء لم يكن بأي مسوق قانوني وليس بمبرر، ولم ترتكب أسماء أي جريمة تستحق عليها الإعدام، إلى أن ميليشيا الحوثي تعمدت حكم الإعدام، ولأول مرة في تاريخ اليمن يصدر حكم بالإعدام على امرأة. تعمد الحوثيين إصدار حكم الإعدام بعد أن رأوا حملة المناهضة ضدهم من الجانب النسوي، وذلك لإرعاب النساء ولتخويفهن ولإرسال رسالة للنساء المعارضات لهم بأن كل من ستخرج لتعارض جماعة الحوثي سوف تنال نفس العقاب. إعلان حكم الإعدام على أسماء ماطر الحميسي شكل صدمة طبعا للنساء، وكان هدفه طبعا كما قلنا سابقا وإثارة الرعب في نفوس النساء. وبدأت بعد محاكمة أسماء جاءت هنالك محاكمة طالت 64 امرأة حكمت عليهم محاكم الحوثيين بصنعاء في أكتوبر 2019 بالسجن من 3 إلى 5 سنوات بتهم لا إخلاقية تحت كذبة صاغها الحوثيين، وهي شبكات الدعارة. وهي الأول مرة في مجتمعنا أن يتم مثل هذا المسمى في المجتمع، وبدون السماح للمعتقلات بتنصيب أي محامي لهن أو حتى استئناف الحكم. تفاوتت الانتهاكات التي تعرض لها النساء في سجون الحوثيين من قتل لاعتقال لاحتجاز لإخفاء قسري، تشويه الجسد، التعذيب، التعنيف اللفظي والجسدي للنساء والاغتصاب، إضافة إلى بشاعة التحقيقات التي تتعرض لها المعتقلات، حيث يتعرضن لتحقيقات قاسية جدا. كما أن جميع المعتقلات يفرض عليهن حضور دورات ثقافية طائفية تفرضها جماعة الحوثي، تدريس ملازم الحوثية. تم عمل إحصائية تقريبية للنساء في سجون الحوثيين للفترة من ديسمبر 2017 إلى مايو 2020، وكانت كالتالي: 812 حالة اعتقال، 83 حالة إخفاء قسري، 53 حالة اغتصاب، 5 حالات انتحار، 253 بالعاملات في المجال الإنساني والإغاثي والمدني، 157 امرأة من العاملات في المجال التربوي قطاع التربية والتعليم، 7 من الطائفة البهائية. الفئة العمرية للمعتقلات تفاوتت الفئة العمرية للمعتقلات ولم تكن محددة، فهناك فتيات تحت سن العاشرة بينهن ميرنا السريحي 6 سنوات، تشكى بوازير 3 سنوات، تم أيضا حصر 13 طفل
بينهم 3 ذكور. أعمار المعتقلات كما قلنا تتفاوت بين 13 15 17 سنة، 20 30 40. وكانت آخر معتقلة تم توثيقها تبلغ من العمر 52 سنة اسمها خالد الأصبحي، إضافة إلى هناء شمسان 54 عام. الاغتصاب الذي تتعرض له المعتقلات والذي ينتهجه جماعة الحوثي يأتي تحت مسمى التقية والتطهير، وهو الوجه الآخر لجهاد النكاح في القاعدة وداعش الذي تستخدمه وتمارسه جماعة القاعدة وداعش. ولكنه أضاف الحوثيين إعطاء الصفة العرقية التمييزية لهم كسلالة تعتقد أنها من السلالة الهاشمية، حيث يبرر الحوثيين جريمة الاغتصاب التي يقوموا بها تجاه الفتيات بأنها تطهير لبنات الفتيات القبائل، منهم كصفتهم هاشميين يطهرون بنات القبائل من خلال ما يقومون به. أعلن أيضا التهم اللا أخلاقية. اعتبر الحوثيين هذه أيضا أنها وسيلة لقمع النساء، وهي الوسيلة الأكثر جدوى لقمع النساء في ظل مجتمع محافظ ومجتمع قبلي. فبدأت الحوثيين ترويج وتهم، وبدأت تتصدر التهم التي يلصقها الحوثيين بالنساء في مناطق سيطرتهم، أضف إليها العمالة والخيانة والارتزاق، وكل هذه التهم يتهمها الفتيات اللواتي يعتقلهن. أعلن الحوثي سلطان زابن مدير البحث الجنائي بصنعاء عن القبض عن 49 شبكة دعارة خلال عام 2019 فقط، بمعنى أن لو كل شبكة فيها 10 فتيات سنجد 500 فتاة خلال عام واحد اعتقلن في سجون الحوثيين تحت هذه الجريمة، مع العلم بأن شبكات الدعارة التي يتحدث عنها الحوثيين ليس فيها ولا رجل واحد. فكيف تكون تلك الشبكات بلا رجال؟ الهدف طبعا هو استهداف النساء في أعراضهن وفي كرامتهن وانتهاك كرامتهن وحرماتهن، حتى يكون قمع، وحتى أهاليهن وذويهن لا يلاحقون بعدهم بعد هذه التهمة التي تعتبر في المجتمع اليمني بأنها عار. يستخدم الحوثيين المرأة كورقة ضغط سياسي على خصومهم ومعارضيهم، حيث هنالك الكثير من النساء اللواتي تم اعتقالهن لأن ذويهن قيادات عسكرية أو سياسية أو حتى قبلية، مشايخ قبائل، أو حتى إعلاميين يعارضون جماعة الحوثي يتم اعتقال نسائهم والتهديد بنسائهم. أصبحت المرأة هدف للحوثي للضغط على أي معارض له. أبرز سجون الحوثيين طبعا السجن المركزي بصنعاء والسجن المركزي بذمار، البحث الجنائي بصنعاء، 3 دقائق بذمار وصنعاء. أيضا إضافة إلى سجون سرية في دار سلم وفي بيت بوس وفي الخمسين وفي الجراف، تحولت البدرومات الخاصة بها إلى سجون سرية خاصة بالنساء. أضاف الحوثيين جريمة جديدة لجرائمهم خلال الفترة الماضية، وهي اقتحام منازل شيوخ القبائل لقتل بناتهم داخلها، وما حدث في منطقة العود بمحافظة إب من اقتحام بيت آل الدحدوحي، وبعدها اقتحام وقتل أصيل الدحدوحي، وبعدها ما قاموا به في منطقة البيضاء من اقتحام منزل آل الأصبحي وقتل المواطنة جهاد الأصبحي. خطوط السفر صيد يعتبره الحوثيين صيد ثمين يعتبرونه، حيث سجلت عشرات حالات اعتقال لفتيات على خطوط. اختصري بدقيقة واحدة أستاذة نورة، الوقت معنا ضيق. ومفرق رداع في البيضاء، وأي التوصية طبقة التوصية ومفرق الرداع، وأيضا الفدية واستغلال اعتقال الفتيات. أيضا إضافة إلى ما سبق، اعتبر الحوثيين أن اعتقال النساء يعتبر وسيلة أكثر ربح، حيث يضطر الأهالي لدفع الفدية، ثم سيدفعه الأب في ابنائه، سوف يدفع أكثر في ابنائه، حيث تصل فدية الفتيات إلى 5 ملايين ريال يمني. استحداث الحوثيين أيضا تكلمت الدكتورة أربع عن استحداث الحوثيين لجهاز الزينبيات، وهو جهاز قمعي نسوي استخدمه الحوثيين، طائفي استخدمه الحوثيين. أضافوا اليوم إليه قبل شهرين ماضيين جانب الفاطميات أيضا، وهو جهاز قمعي أيضا يستخدمه الحوثيين لقمع النساء، وتساهم الزينبيات والفاطميات مع الحوثيين في نشر فكرهم وفي استهداف النساء. أبرز التوصيات التي نود أن نخرج منها من هذا الندوة
وهي ندعو المجتمع الدولي للتدخل الإطلاق سراح جميع النساء المعتقلات في سجون الحوثيين ومناطق سيطرتهم، صنعاء ومناطق سيطرتهم، في ظل انتشار فيروس كورونا، حيث سجلت 3 حالات لمعتقلات في سجون الحوثيين، ولا نعلم إلى هذه اللحظة ما هي مستجدات حالتهم الصحية. ندعو المجتمع الدولي بوقف ما تقوم به جماعة الحوثي من ضغوطات على معارضيهم واستغلال المرأة كورقة ضغط على من يعارضهم، في ظل القانون الدولي الذي يجرم انتهاك المرأة أو مساس المرأة في حال الحرب. ندعو المجتمع الدولي أيضا بحماية الناجيات من سجون الحوثيين اللواتي يتعرضن للتهديد. صوتك راح أستاذة نورة، ما نسمعكش. نطالب بإدراج اسم سلطان بن طه المتوكل حمود شتان في قائمة الإرهابيين لارتكابهم جرائم حرب بحق النساء في اليمن، ليكونوا عبرة لكل مجرم حرب ينتهك حقوق الإنسان في الحرب والسلم. ونتمنى من خلال هذه الندوة أن يصل صوتنا للعالم كنساء يمنية. شكرا لكم. شكرا للأستاذة نورة القروي على الشرح المفصل التي تحدثت فيه عن العديد من الانتهاكات التي طالت المرأة اليمنية وكل من عارض الحوثيين، خصوصا تطرقت بشكل مباشر إلى بعد أحداث سبتمبر، بعد الصراع الذي حدث بسبب مطالبات ناشطات الكثير من المؤتمريات، والمؤتمر هو حزب سياسي الحاكم السابق. تحدثت عن قمع النساء بسبب مطالبتهن بصرف رواتبهن، عن الأحكام القضائية التي صدرت بحق ناشطات اليمنيات، واستعرضت مثال الناشطة حكم عليها بالإعدام، وتحدثت عن محاكمة 64 امرأة من 3 إلى 5 سنوات، وإصدار أحكام قضائية من 3 إلى 5 سنوات تحت تهم كيدية بين قوسين ممارسة الدعارة. وهذه تهمة خطيرة في اليمن، حيث إنها لا تمس المرأة فقط، تمس أهلها، وحتى عند خروجها من السجن قد تتعرض المرأة للقتل من أقربائها أنفسهم، لأنهم يشعرون بالعار من هذه المرأة التي صدر بحقها حكم بهكذا قضية. أيضا تطرقت إلى فرض على المعتقلات، فرضت عليهم الميليشيا الحوثيين حضور ندوات تثقيفية ذات طابع طائفي، وتطرقت إلى قمع الحوثيين للنساء من الطائفة البهائية، وهي طائفة ذات توجه فكري مختلف، ديني مختلف في اليمن. أيضا تطرقت إلى بعض الأطفال أو القاصرات وهن تحت 10 سنوات، وأيضا إلى استخدام الحوثيين لجهاد التقية أو ما يسمى بجهاد النكاح على غرار داعش. وتطرقت إلى قضية خطيرة وهي استخدام الدعارة كسلاح سياسي، أو هذا شق، والشق الآخر هو استخدام المرأة كورقة ضغط، بحيث إن النساء تصبح وسيلة ضغط على مشايخ القبائل، وهذه شيء كبير. فلا يمكن للقبيلة أو القيادات عسكرية أو إعلامية أن تواجه الحوثيين أو أن تعارضهم في حال اختطفوا أحد النساء التابعات لهذه العائلة أو لهذه العشيرة. كررت الأستاذة نورة مطالبتها للمجتمع الدولي بإيقاف الانتهاكات الخطيرة ومحاكمة المسؤولين عليها. معنا الآن الشاعرة اليمنية برديس الصياغي، فلتتفضل. حياكم الله جميعا. أنا برديس الصياغي، شاعرة وناشطة حقوقية في المجال الإنساني والمجال الإغاثي. لي 2 وأنا أعاني. أولادي بدون دراسة لهم 2. في بداية المشاكل اعتقلوا زوجي 8 أشهر، وبلغوني إنه مات، وصلوا علي صلاة الغائب. أنا رفضت هذا الشيء، إن زوجي مات، يعني أما جيبوا لي جثة زوجي، أو إن زوجي، أو جيبوا لي زوجي أو جثة زوجي. بدأت المشاكل بيني وبينهم. اقتحموا البيت، قالوا دام أنا ما اقتنعت إن زوجي مات، اقتحموا البيت. بعد اقتحام البيت ب3 أشهر اختطفوني من شارع عمان، من شارع الجزائر، شارع عمان في العاصمة صنعاء، واعتدوا علي بالضرب المبرح. وقدمت بلاغ آخر في قسم المجمع في العاصمة صنعاء، ومعايا تقرير طبي على الاعتداء اللي اعتدوا علي به. ومن بعدها خرجت إلى مارب. أنا وأولادي بلغوني من القسم المجمع إنه أخذ أولادي وأمشي
صنعاء، لأن الموضوع خرج عن أيديهم. قعدت في مارب 5 أشهر العام الماضي، لا وبعد 5 أشهر يبلغوني إن زوجي حي، وخلوا زوجي يتواصل بي إنه حي، ويعطوني عهود الله أرجع إلى صنعاء. مجرد ما رجعت إلى صنعاء إلا ومسكوني في نقطة اسمها نقطة أرحب 3 ساعات أنا وأولادي، وبعد 3 ساعات خلوني أدخل أوصل عند والدتي الساعة 12 بالليل، لو يبلغوني اليوم الثاني أحضر إلى البحث الجنائي، إلى دائرة البحث الجنائي من كان يأخذوا أقوالي. طيب أنا حسيت إنهم استدرجوني بس من العودة من مارب إلى صنعاء، من كان يعتقلوني. طيب قلت لهم هذا عهود الله اللي أعطيتوني إياها، أرجع عشان تفرجوا عن زوجي وعشان تعطوني ما أخذته من بيتي وتردوا اعتباري. قالوا تجي ولا نجي، ليش إحنا؟ أنا بزيت أولادي الساعة 12 في الليل وهربت من عند والدتي، ومن آخر شعبان العام إلى قبل العيد الأكبر عيد الأضحى جلسوا يلاحقوني تكفى الشهرين، لما مسكوني وحددوا مكاني في سعوان. يعني اجوا لي الساعة 4 فجر، 5 هتمات و2 باصات زينبيات، يعني أرعبوا الحارة. يعني الباب ما جوش يعني يدقوا بالباب، مجرد يعني إنهم يهمسوا جرس أو يدقوا الباب، مجرد خلعوا على طول، يخلعوا الباب على طول عشان يدخلوا. فيما فتحوا الباب هزروا اللي فتح الباب على طول أني برديس السياغي، قالوا لهم بهذيك الغرفة. طيب مجرد ما سمعنا الضجة والكذا جو دقوا على الغرفة، أنا شتي أفتح كذا، أنا أولادي عندي نوم، أنا وأولادي نوم الساعة 4 فجر. فتحوا لي الباب، فتحت الباب، لو النسوان والرجال علي دخلوا يعني بوحشية والسلاح لا عرضي. طيب واحدة تكتفني، واحدة تفتشني. طيب أنا بقولها أنا نوم، إيش معاكم؟ يقولوا هذا مش عليش. أولادي يهبوا عندي يعطوني ثياب أستتر، لأني أنا الصوت فصل. ايه اوكي. تحدثت. تسمعينا استاذة برديس؟ ايه بس اختفت الصورة. اوكي احنا نسمعك. طيب بعد ما اولادي يحاولون يستروني، لانه انتم عارفين احنا من مجتمع محافظ، وعيب ان الرجال يدخل على المراه غرفه نومها بهذا الشكل. انا بين اقول لهم اخرجوا الرجال عشان اغير ملابسي ونشوف ايش المشكله. ما رضيوش. طبعا البنات حقي لبسني، البنات حقي كل ما يحاولوا يسترني ويجي واحد من الحوثيين الرجال يسحب بنتي مني عشان ما تسترنيش. حصل اللي حصل، ربضوا عيوني وكلبشوني واخذوني من بين اولادي، اخذوا جوالي وشنطتي واخذوني من بين اولادي. طيب قالوا عن حقق معها وترجع على اساس الظهر، مجرد تحقيق معها وترجع. طيب من يوم اخذوني الى يوم خرجت وانا لم ادري عن اولادي ولا عن اهلي ولا عن شيء. يعني ما سمحوا ليش حتى بالاتصال انه اكلم اهلي او ان اهلي يكلموني او ان اعرف عن مكاني. على طول ربضوا عيوني حتى اذاني سكروها ومشيوا. اوصل الى سجن، ليس سجن بعام وانما سجن فله. يعني بيوت المسؤولين حقنا اللي قادر وصنعاء اصبحت كلها سجون سريه للنسوان وللاطفال. اذا يعني وصلت الى مكان يعني الى فله، يعني الفله هذه تكتظ بالسجينات. طيب انا اقول لهم ايش تهمتي؟ اذا كنت انا متهمه قدموني للعالم، اظهروا قضيتي للعالم، قولوا لهم ايش قضيه برديس السياغي، وليش تجوا يعني تاخذوني من بين اولادي الساعه 4 فجر؟ انا لو كان علي قضيه جولي في وضح النهار، خذوني على مرأى ومسمع الجميع، خلوني عبره لمن اعتبر، اذا ثبت علي شيء ابصم لكم بالعشر تعزير. بس يعني ما هو بحق ان انتم تخوفوا اطفالي وهم نوم. اطفالي ما زالوا يعانوا لحد الان من ما حصل. قالوا هذا مش عليش. انا اوصل قلت ملفي جاهز، يعني معي 3 ملفات، اختاري الملف الذي يناسبك، يا تخابر دوله وارهاب، خيانه وطن وارهاب دوله، او تشتي نلفق ليش ملف ثاني انت جاهز. انت معلش لا تعترفي وتفصلي تجادلينا كذا تربي خلاص. طبعا جلست اجادلهم بالقانون وبالدين، ما نفعش معاهم شيء. استخدموا معايا جميع وسائل التعذيب، ما فيش وسيله تعذيب الا واستخدموها معايا ومع السجينات. كان يوم يعذبوني بالضرب على الطاولة حتى فقدت أحد عيوني اليمنى، يعني وبدأت الآن تتشوه، الشبكة حق القرنية انفصلت، الآن ما عاد نشصتي بالعين اليمنى بسبب الضرب على الطاولة. كان تمسكني الزينبية والضرب في الطاولة عشان أعترف. كيف أعترف على شيء هم يشتوني يملوا علي هم؟
عشان اتكلم. انا ما احفظش، انا من النوع التلقائي، اتكلم اللي على قلبي اطلعه. اما انهم جو يحفظوني اتكلم، انا ما اقدرش اتكلم. لما كنت اجي اجادلهم كانوا يستخدموا معي التعذيب، وكانوا يضربوني اكثر شيء على الطاوله حتى فقدت عيني، سببوا لي فك تحت العين. الصوت فصل أستاذة برديس، الصوت. للاسف. ويبدأوا بصواعق الكهربائيه، يعني اشد عذاب تعذبت فيه يوم ضربوني يعملوا لي 3 دزات كهربائيه. يعني لما شلت جلست يوما وانا مشلول، ما عاد اقدر اتحرك. يعني شللت يدي ومع الرجل اليسار شللت، دمرت يوم ونص او يومين انا ما اقدر اشيلها، حتى مجرد ما امسك او اضرب او ما عاد اقدر، ما فيش استشعار حركات في الجسم. هذا نوع من التعذيب. النوع الثاني من التعذيب يربطوا يدي على سلم حديد من الدور الارضي الى الدور الثاني، سلم حديد يربطوا، الا ما رضيتش اتجاوب معهم يربطوا يدي حق 3-4 ساعات، اما من الساعه 12 الى وقت الفجر او من فجر الى ظهر وانا يدي مربوطه. حتى الان ما زلت اعاني من هذا التعذيب. وثاني من التعذيب يعني الاكل، ما كانوا يجيبوا لنا الا لتر ماء وحبه خبز وقليل من الارز، يعني ما يجيش ملعقه طعام. يعني العشاء الفطور الصباح ما فيش، اللتر الماء لليل وللنهار. هذا نوع من التعذيب. يعني ثانيا كان يخلونا نعمل الكرسي، يعني احنا نجلس واقفين وقت اثناء التحقيق. هذه ال4 الايام الاولى من التحقيق 4 ايام وانا اجلس مسند، ما اجلس، واجلس ويدي ماسكه كرسي، يعني كرسي حق قعده، اجلس ماسكه لا واتكلم 4-5 ساعات وانا مسند. حتى لما كنت اتوسل لهم يعني خلوني اجلس انه ما عاد قدرت استمر على الوقوف والكرسي فوقي. التعذيب كان زينبيات من الزينبيات حقهم، النساء اللي جندوها، وبإشراف حوثيين. هم حوثيين بالاسم انهم امن قومي وامن سياسي وبحث جنائي وامن وبائي ومكافحه ارهاب. كان كل فتره او كل 4 ساعات في الفتره الاولى، يعني اول اسبوع لنا التحقيق كان يجيبوا لي كل 4 ساعات يجيبوا لي فئه، وهم ما فيش لا امن قومي ولا في اي حاجه من هذا اللي يقولوا. حتى انهم جولي بدون امر قضائي، لو كان علي شيء يجيبوا امر قضائي ويقدموني ويجوا في وضح النهار. بس يعني كل هذا الاستفزاز ان انا نزلت عليهم بقصائد في 24 اغسطس، وكنت يعني ناشطه في المجال الاغاثي، يعني في توزيع المواد الغذائيه على الفقراء والمساكين، وكان معي فريق عمل نشتغل في الحالات، نرصد حاله الفقراء والمساكين والمحتاجين والامراض. فكان ما انا ما رضيتش اني اتعاون معهم، فكان يوقفوا المواد الغذائيه ويوقفوا الحالات في المجلس المحلي. بدا الصراع بيني وبينهم، حتى على مستوى اننا مجرد اسم ابني اسمه جواس، يشهد الله انهم سووا علي ادوا لي امر قضائي اني اغير الاسم هذا من المحكمه، واني انا يعني لا امارس كناشطه حقوقيه، وان ما لي دخل الا اني امشي مثل ما يشتوا هم واكون في صفهم، او انه مصيري الموت. معش 3 دقائق أستاذة برديس، حاولي تختصرين في 3 دقائق. طيب في السجون اللي شفت من الفتيات شفت 120 سجينة، شهرين واسبوع وانا لحالي في مكان انفرادي لا يتجاوز 1.5 متر في المتر. هذا شهرين وانا لحالي في انفرادي. بعد ما اضطرت عيني نقلوني الى سجن عام مع الفتيات 14 سجينة. في السجينة هذولا يعني من كل الفئات من كل الاعمار. شفت فيها يعني مصايب، شفت مأساة، شفت يعني حاجة يقطع القلب. لما اشوف اللي اغتصبوها، يعني من 120 البنات اغتصبوا 2 من السجينات، واحده 14 سنه، واحده 21 سنه. اكبر سجينه 54 سنه اللي حنا شمسان. اللي اصغر سجينه 3 سنوات اللي هي تشفى عمر باوزير، واكبر طفله 4 سنوات اللي هي ميرا عمرو السريحي. هذا 2 بنات خوات اللي هي منى الريمي ونضال الريمي. واحده يعني عمرها يعني يمكن في 24 سنه واحمه، وعندها الكتابه تطرش دم امامنا، وهم يعذبوها امام طفلتها، او ما زال مقبوعه في السجن لحتى الان هذول الفتيات. لما كان نراجلهم ولا نقول لهم كان يجيبوا لنا واحد اسمه ابو صارم على اساس انه قاضي، انه هو اللي اعتقلناه. في النهايه لما طلعنا من السجن وعرفنا صورته وانه طه المتوكل نفسه
كان يجي هو وزمرته عشان الفتيات اللي هو الفتيات الذي تم اغتصابهن فتاتين من قبل ظهر المتوكل وافراده حقها الامنيين. يعني ما عاد حاجه، ما عاد شيء الا هو حصل في داخل السجن هذا. فاتمنى انه من المجتمع الدولي ومن حقوق الانسان ومن المنظمات انهم يبادروا يعني بمبادره سريعه عاجله طارئه، يشوفوا السجون السريه حق الحوثيين. يعني اللي انا علمت فيها بهاء فيلا اللي كنت انا فيها في شارع تعز خلف مستشفى الزهراوي عند جامع بدر ومؤسسه بدر، وفيلا في شارع شعوب في باب شعوب عند جامع الخير، وفيلا عند سيدي ماكس في شارع الستين. هذا الثلاث المعتقلات اللي انا متاكد منهن. في السجن اللي انا كنت فيه 120 سجينه، وفي السجن المركزي حق 320 او 350 سجينه، هذا اللي هم في السجن العام. فمنهم من دخلوهم في شبكه الدعارات ومنهم سياسيه يعني. شكرا لك استاذه برديس. الوقت ما فيش معنا وقت كافي عشان ناخذ طيب اوكي، شكرا لك على مداخلتك. اوكي، نشكر الشاعره برديس الصياغي على حديثها عن تجربتها كشهاده حيه في معاناتها السابقة في سجون ميليشيات الحوثيين. شرحت لنا عن اقتحام منزلها في 4 فجرا من قبل أفراد من ميليشيا الحوثيين وإخافة أبنائها، والاقتحام الهمجي الذي تعرضت له العائلة بأكملها. تطرقت إلى السجون السرية التي أخذت إليها. هي ليست سجون تتبع الدولة، هي فلل تتبع قيادات ميليشيا الحوثيين، وتمارس في هذه الفلل كل الجرائم وكل أنواع التعذيب التي تحدثتنا عنها، منها التهم الكيدية بحيث أنه يعرض على المعتقلات تهم جاهزة، وضرب